وكأني قد صدقت تلك الكذبة الكبيرة أنني لا أستحق، وصرت أحيا لا لكي أثبت لنفسي أنني أستحق، بل وكأنني أثبت أنهم كانوا على حق، وأنني لست سوى كائن مشوه ونفس خربة وروح شريرة خلقت من أجل الجحيم. أحيانا نتبنى تلك التصورات التي سيقت لنا عنا، لا نراها أفكارا تثبيطية قدمت لنا، فنقف أمامها محبطين ومهزومين لأننا صرنا نشك في أنفسنا، بل على العكس فإننا وبشكل لا واع قد نتعامل معها وكأنها شكوك يجب علينا إثباتها لا دحضها. لا بد أن يكونوا على حق، فإن ظهرت لنا حقائق تؤكد أنهم كانوا مخطئين وأننا جيدون وبارعون وبإمكاننا النجاح، فإننا وبشكل لا واع نفسد نجاحاتنا ونشوه حياتنا لتبقى الأسطورة التي سيقت والنبوءة التي تم اعتمادها. نكون ملكيين أكثر من الملك نفسه، نتبنى تلك التصورات التي خرجت في لحظات غضب أو حماقة منهم لنجعلها حقيقة جلية، ونسمي ذلك التماهي مع المعتدي، وهي إحدى الآليات النفسية اللاواعية التي نستخدمها تلقائيا حين نتعرض لأساليب التربية المسيئة لفترات طويلة، وبعدما نقوم باستدماج الصوت الأبوي الصارم أو القاسي أو ربما المؤذي لنحمله داخلنا ليكون هو نفسه صوت ضميرنا، صوت الآن الأعلى فينا، أو الصوت الذي نستخدمه لنوجه أنفسنا أو نقومها. ننخرط في تحفيز أنفسنا عبر القسوة وباستخدام لغة الإهانة والتأنيب نتحول إلى ملاعنتها ونهرها، وهكذا يتكون لدينا الحوار الداخلي القائم على الجلد الذاتي والتأنيب والسباب. ولسان حالنا يقول: نعم، إننا سيئون، السيء يجب أن يعاقب، لا يجب أن يحيا السيء مرتاحا أو راضيا أو شاعرا بالوفرة والراحة، يجب أن يعاني لأنه سيء ووجوده خطأ في ذاته. إن المعاناة الإدمانية قد تكون نوعا من الإنزال الذاتي لعقوبة مستدامة لنا من نظن أننا السيئون. أوليست مشاعر الذنب والتقصير والندم الدائم التي يثيرها فينا الإدمان والمرتبطة بمشاعر العجز عن التوقف، إنما هي استعادة لصوت الضمير الصارم المستمد من نظرة الآخر الكمالية، والتي أخبرتنا مبكرا بأنه لا أمل لنا، لن نفلح أبدا، هتفضل طول عمرك فاشل. فها نحن نرصف في الأسر ولا أمل لنا، نحاول بكل قوة ولكننا لا نفلح في الفكاك. ها نحن بشكل خفي لا واع نؤكد تلك السردية التي ترسبت داخلنا وتحولت إلى نص خفي يسيرنا. الإدمان كتمرد، وفي أحايين أخرى وعلى النقيض وفي تنوع مقابل لما ذكرناه قد يقدم المشهد الإدماني نفسه في شكل مشفر من التمرد، وكأنه تحد للسلطة، تحد لما عليه الأهل ولما أرادوه لنا. تقول إحدانا: كنت وأنا صغيرة يحذرونني باللهجة نفسها: يا بنتي بقيت زي العجل، هتتخني أكتر. ومع كل تنمر من هذا النوع كنت أستمر في الأكل أكثر، وكأني أتحداهم أكثر، أتحدى سلطتهم على كل شيء، وكأني أقول لهم بأفعالي: لو لكم سلطة على دخولي وخروجي واختياراتي، فجسمي هو مكان لن أمنحكم السلطة عليه، أنا من سأخبره بنفسي فقط لكي أثبت أنه ملكي لوحدي. وأخرى مصابة بفقدان الشهية العصبي تروي: كنا ونحن صغار نعد وقت الأكل هو وقت العذاب، لازم تخلص طبقك. وأنا لا أنكر أنني كنت طفلة مرهقة أتقزز من أي شيء، ولا أحب الطعام إلا ساخنا، ولا أطيقه باردا، وكنت بالفعل انتقائية في الأنواع التي أتناولها. لكن من ناحية أخرى كانت طريقة العقاب على انتقائياتي بإجباري أن أكمل طعامي أو أن آكله باردا. تلك الطريقة كانت تثير بداخلي غضبا وحقدا وطاقة حارقة في صدري كانت تكبر، وحين بدأت أكبر بالعمر فكأن هذه الطاقة تحررت
وانطلقت على شكل نفور شديد من الأكل وعناد مع أي محاولة لإطعامي، وكأني كنت أسدد دين الحرية. كنت أؤكد أن أي شيء يدخل فمي سيكون باختياري، وكان مرضي وسيلة تحكم وفرض سيطرة بعد شعور طويل بالعجز وقلة الحيلة، وربما كان وسيلة انتقام، وكأني أعاقب أمي وأبي في جسدي، أكسر سلطتهما حين أكسر احتياجي للأكل. وقبل أن أسير في طريق التعافي كنت أرى في مرضي بطولة وقضية ومعنى، وأنني من خلال تجويع نفسي أرسل رسالة للحياة أقول ها أنا ذا وهذه هي اختياراتي. حتى اكتشفت أنني فقط متألمة ومجروحة، وأعمق جرحي وألمي بسلوكي بدلا من أن أداويه وأتشافى، وأنني هكذا أسمح لألمي أن يتحكم بي ويستعبدني ويسيطر على خياراتي، ربما بشكل أكبر من أيام العجز القديمة تلك. ولكن هذا التحدي كان يدور في مساحة غير محايدة، وكأننا قررنا أن نضرب عدوا بأن نحرق الأرض التي يقف عليها، ولكننا ننسى أنها أرضنا وأنه قد جاء ليغصبها منا، وفي نزعة شمشونية مخبولة نهدم المعبد على رؤوسنا، نفسد حياتنا لنوصل رسالة مفادها إننا نستطيع. ولكن بعد أن تصل الرسالة لم يعد لدينا حياة لنحتفل فيها بانتصارنا، أو ذات لنتمكن من خلالها بتجرع نشوة الانتصار. ففي أثناء سيرنا المحموم في هذا التحدي العابث خسرنا كل شيء. وهكذا يتصل البعد العقابي من الإدمان ببعد التمرد فيه، وهكذا يتجلى تناقض آخر في السلوك الإدماني، فما هو تحد وتمرد هو أيضا عقاب للذات وخضوع لرأي الآخر من جهة أخرى. ألم نتفق أن مرضنا هو مرض التناقضات الأعظم؟ يقول أحدنا: ضحكت كثيرا باكيا حين فهمت أنني كنت في خلواتي أتمرد على تدين أبي ومحاولته لقهري على الدين عبر الانغماس في الإباحيات. يا لها من مسحة سخيفة! اكتشفت في النهاية أن تمردي ذاك لم يحدث أي صدى لديه، فأبي لم يعد هنا لأثبت لنفسي أنني لست مثله وأن لي خيارات مغايرة لتوجهه. لم يعد هنا سوى أنا وحدي منغمسا في الوحدة والألم والتوهة والظلمة. اكتشفت أنني لم أتمرد عليه، إنما كنت أوافقه في تصوره عني عاص ومنحل ومستحق لغضب الله. وحين أردت أن أقول أنا حر في خلوتي وجدتني أخالف ذلك بسلوكي، وكأنني أقول له أنت على صواب. فكانت حريتي المتمردة تلك هي عين خضوعي لرؤية أبي عني في عبوديتي للإدمان. إننا نتوهم حين نسير عكس رغباتهم بأننا هكذا قد أصبحنا أنفسنا، وأننا قد التقينا مع رغباتنا واتصلنا بحقيقتنا. ولكن الحقيقة أن مناقضة رغباتهم ومعاندتها ليست سوى الوجه الآخر الخفي لموافقة رغباتهم والإذعان لها. كلا الطريقين يحمل ارتكازا على رغبة الآخر، سواء بالشكل الإذعاني أو بالشكل السلبي المعاند. إن من يرفض السير في طريق ما فقط لأن أحدهم قد أشار عليه به هو أسير لرغبة الآخر بالقدر نفسه لذاك الذي يسير في الطريق فقط لأن الآخر قد وجهه نحوه. في التعافي نتعلم أن نقوم بتنقية خياراتنا من العناد والخضوع على حد سواء، ونتعلم أنه ليس في الاختلاف لمحض الاختلاف أي بطولة، وليس في الصراع لمجرد المصارعة أي كرامة كالتي نتوهمها فنخلق معنى وقضية من لا شيء، وأننا كنا في إدماننا إنما نصارع طواحين الهواء وندخل معارك جانبية تستنزفنا وتدور رحاها على أرض أجسادنا وأرواحنا. الإدمان كتجمد في المرحلة المعبرية. قلنا كثيرا وسنظل نردد أن المدمن مليء بالتناقضات، وأن المفارقات تملأه حتى نخاعه، ومن ثم تملأ التعافي مثيلتها. حتى عندما تناولنا الإدمان كخضوع والإدمان كتمرد، رأينا كيف يحمل الفعل الإدماني نفسه رسالتين متعاكستين تماما.
فالإدمان كلغة ليس كأي لغة أخرى، هو لغة تحمل التناقضات فيها نوعا من الترادف، يتساوى فيها الخضوع والتمرد، ويتماثل فيها الإذعان والرفض، ويمتزج فيها العجز مع التحكمية. فما سر تلك التناقضات العجيبة داخلنا؟ لكي نفهمها سنتخذ خطوة أخرى نخوض فيها لمستوى أعمق من التكوين الإنساني. وإنني لا أريد الاستغراق في التقعيد النظري أو الشرح التفصيلي للبناء النفسي للمدمن، قدر ابتغاء أن نتمكن من فهم أنفسنا بما يكفي لنتمكن من وضع كل إشارة من إشارات التعافي في موضعها من البناء، مستوعبين آلية عملها. مرحلة النرجسية الأولى: إن أي طفل حينما ينزل للعالم يكون متمحورا بالكامل حول نفسه واحتياجاته، تحركه مشاعر العجز وقلة الحيلة والشعور بالتهديد من ضخامة هذا العالم. لذا لا يهم الطفل سوى أن يحصل على ما يريد في الوقت الذي يريد، دون اعتبار للآخر ودون اعتبار للعواقب. والأم بالنسبة له هي ثدي يؤدي وظيفة الإطعام، واحتضان يبعث على الأمان، ومداعبة تمنحه دفقة المرح. إذن فالآخر بالنسبة له في البدء وظيفة، أداة إشباع لا أكثر. والعلاقة مع الأم هي علاقة انصهارية، يبتغي دوامها ويرغب في أن يظل ملتصقا بها، ويرتعب إن غابت. هو يحبها حتى نخاعه، ولكن تلك المحبة تنبني ابتداء على الوظيفة التي تؤديها له، فهي محبة تعلقية نرجسية. وتلك مرحلة طبيعية نمر بها جميعا، نسميها المرحلة النرجسية الأولية، لكونها تحمل تمحورا حول الذات من جهة، وكذا لها طبيعة كفلية انصهارية بسبب حالة الالتصاق التي يبتغيها الطفل بأمه من جهة أخرى. وبعضنا يتجمد هناك في تلك المرحلة، فيتشكل ما يسمى بالبناء النرجسي الذي نراه لدى أولئك الأنانيين الذين يستخدمون الناس ويعاملونهم كأدوات إشباع بلا اعتبار لهم، ككيانات إنسانية تشبههم. أو نجد تجمدا مغاير الشكل في ابتغاء الالتصاق الدائم والخوف المفرط من الفقد، والتشبث الملح بالحبيب فوبيا الفقد. ولكن الأغلب والأعم أننا نمر من هذه المرحلة نحو مرحلة أخرى، هي مرحلة اعتبار الآخر من جهة ورؤيته بشكل كلي لا مجرد وظيفة، واعتبار الواقع من جهة أخرى، والانتقال إلى القدرة على أن نكون أشخاصا مستقلين ونتحرر من التعلق المفرط والتبعية، نحو المرحلة التي يمكننا أن نسميها الآخرية، وفيها نرى الآخر ككيان حر يعطي ويأخذ، يغضب ويرضى، يحمل ما يشبعنا وما يحبطنا على السواء. له عالمه الخاص ووجوده المستقل الذي ليس بالضرورة أن يكون متوفرا من أجلنا طيلة الوقت. ومرحلة الآخرية هي مرحلة محبطة ولكنها واقعية، ودخولنا فيها واستقرارنا بها هو الذي يؤدي إلى تنامي قدرتنا على إقامة علاقات صحية مع الآخرين، دون أن نختصرهم في وظائف يؤدونها لنا، ودون أن نتمركز حول ذواتنا، ودون أن نفرط في التبعية لهم. أي إن الإنسان ينطلق من تمحوره حول ذاته إلى اعتبار الآخر، وتبقى العلاقات الصحية تحمل جدلية دائما بين النرجسية والتواصلية، بين الأنانية والآخرية، بين اعتبار ذاتي واعتبار الآخر. ومن خلال تلك المزاوجة تنمو العلاقات وتزهر دون أن يرتاح طرف على حساب الآخر. ولكن وكما قد يحدث اضطراب يجعل الشخص يتجمد في النرجسية الأولية فيصير متمحورا حول ذاته، فهناك ما يمكن أن يحدث من اضطراب فيجعل الشخص يتطرف في الآخرية فيصبح مهووسا باعتبار الآخر، غافلا عن ذاته وحقوق نفسه، يبذل نفسه للآخر محملا بمشاعر الذنب وعدم الاستحقاق. ومن هنا تنشأ الإرضائية والانبطاح والإذعان لرغبة الآخر والتخلي عن الذات، وما نسميه الاعتمادية العاطفية. ولكن الانتقال الارتقائي من النرجسية الأولى نحو الآخرية لا يحدث هكذا،
بضربة واحدة وفي قفزة نمو اعتباطية، بل هي عملية تدريجية تمر بمرحلة وسيطة، مرحلة العبور، المرحلة المعبرية. ومرحلة العبور هي علاقة يصنعها الطفل النامي مع شيء من العالم الخارجي، شيء يرمز للأم، بديل مؤقت عنها، وكأنه يحاول التخلص من تشييئه لشخص آخر نحو التعامل مع شيء ما كشخص، ثم التعامل مع الآخر كإنسان لا شيء. أي إن الطفل بدلاً من أن يعتبر أمه أداة إشباع ويعتبر ثديها مجرد موضوع جزئي يمده بالطعام، يبدأ في إقامة علاقة بشيء آخر، غالباً ما يكون جماداً حقيقياً أو شيئاً يحمل رائحة الأم، أو ربما جزءاً من جسده نفسه، ويعامله كأمه. نسميه الموضوع المعبري، يعبر به من علاقته الانصهارية بأمه إلى مزيد من الاستقلال عنها، فنجد طفلا يحتضن طرحة أمه، أو دبدوبا صغيرا يحمله معه في كل مكان، وربما لا ينام بدونه. أي إنه يشخصن الأشياء ويصنع معها علاقات، وكأنه يتدرب على التوقف عن تشييء الأشخاص والانصهار فيهم، يمتنع عن تشييء الأشخاص عبر تشخيص الأشياء. هذا الشيء الذي يستخدمه الطفل يسمى الموضوع المعبري، لأن الطفل يعبر به من النرجسية نحو الآخرية بهذه المرحلة الوسيطة. ومن خلال العلاقة مع الأشياء المعبرية تظهر اللزمات المكررة لدى الأطفال، ومنها مثلا مص الأصابع، فإصبع الطفل يصير معادلا لثدي الأم، موضوعا معبريا يصنع الطفل معه علاقة تشبه علاقته بثدي أمه. ومثال آخر، تلك الدمية التي ترفض طفلة ما أن تنام بدونها، وتأخذها بحضنها قبيل نومها وتهدهدها كما كانت الأم تفعل معها، وتطمئن للنوم في وجودها. هي أيضا شيء تم شخصنته ومعادلته بوجود الأم، وتحول إلى موضوع معبري تخبئ فيه الطفلة تخيلاتها عن أمها، حتى ربما ترفض الأم وتزيحها نفسها إن غابت الدمية. ينطبق ذلك أيضا على ما نراه لدى بعض الأطفال من ارتباطهم بملآت معينة، أو كوب محدد، أو زجاجة الحليب، أو حتى بلمس عضو من أجسادهم أو جسد من سواهم من أجل التهدئة الذاتية، وبالأخص قبل النوم. كل هذه الموضوعات المعبرية عبارة عن رمزيات مجسدة للآخر، لموضوع الحب الأول للأم، وعلاقتنا بها هي علاقة بالأمان واللذة والراحة والفردوس المفقود. وفي العادة يعبر الطفل من النرجسية نحو المعبرية، ثم ليصل في النهاية إلى الآخرية. ومن يتجمد في النرجسية يتحول إلى أناني، أو إلى شخص لحوح متعلق بإفراط في العلاقات. ومن يتجمد في الآخرية مع المحو التام للنرجسية يتحول إلى إرضائي، اعتمادي، عاطفي. أما من يتجمد في المرحلة المعبرية فذلك هو المدمن. نعم، أولئك الذين رقصوا على السلم، فلا هم بقوا في النرجسية، ولا هم تحولوا وتمكنوا من الوصول للآخرية المستقرة، بل ظللنا متجمدين هناك في المرحلة المعبرية. ولهذا التجمد أي التثبيت في المرحلة المعبرية سمات مميزة. فالمرحلة المعبرية ليست مرحلة مستقلة، إنما هي في الحقيقة مجرد معبر، بوابة أو عتبة بين مرحلتين، فنحن كالواقفين بالعتبات، تارة نسقط هنا وتارة هناك، وذلك أحد أسباب تناقضاتنا المهولة وتقلباتنا الغرائبية. من قبيل اضطرابات العلاقات، فنحن نتأرجح في تناقض عجيب بين نزعة نرجسية وأنانية تجعلنا أحيانا بغيضين بشدة ومتمحورين حول ذواتنا، للحد الذي يصل إلى حد تغييب الآخر واستغلاله من جهة، وبين إرضائية مفرطة وشعور بالذنب يجعلنا نهلك أنفسنا بالبذل للآخر حتى نعرض أنفسنا للاستغلال وللإساءات من جهة أخرى، فنحقن أنفسنا بمشاعر الضغينة جرائها، فنتحول نحو رفض الآخر والاحتماء بأنفسنا، ونعود إلى النرجسية ثم الإرضائية، وتبقى الدائرة بلا توقف.
تقلبنا بين الانعزالية والاكتفاء بأنفسنا وبين التطلع للمخالطة والتواصل مع الناس، والأهم هو استعمالنا لمادة معينة أو شيء كبديل للعلاقات الحقيقية. فالطعام هو موضوع معبري، والهوس بالجسد هو موضوع معبري، والصورة الإباحية والمشهد الجنسي الخالي من العلاقة الحقيقية هو موضوع معبري. وكأننا نعجز عن إقامة علاقة حقيقية وتواصل إنساني حر وصادق، فنعمد إلى تلك الأشياء فنشخصنها ونصنع معها علاقة زائفة ومؤقتة معبرية. ألا ترى تلك المعبرية في انتقالنا بين الصور وأبطال الأفلام الإباحية دون ثبات أو مداومة، فنعبر من صورة لأخرى ومن سيناريو لآخر جديد. ألا نرى تلك المعبرية في علاقتنا بالطعام كمغير للحالة النفسية، ننتقل بين صنوفه وننتقل في علاقتنا به بين انصهار فيه آخرية رمزية وبين التخلص منه بالرجيم وغيره نرجسية انفصالية. إن الإدمان في عمقه هو انفصال عنيف عن الذات الحقيقية وعن الآخر، مع عدم قدرة على إقامة علاقة صحية ناضجة مع النفس ومع الآخر ومع الله قوتنا العظمى. وهذا الانفصال المركب يتم مداواته عبر عودة إلى تلك المرحلة المعبرية بأن نقيم علاقة مع شيء أو مادة أو سلوك ننسى به أنفسنا والآخر، نهرب من نرجسيتنا ومن الآخر على حد سواء عبر تسليم أنفسنا لشيء ما ليمثل لنا الملاذ والأمان والفردوس الزائف. لذا لا عجب أن نجد هذا التأرجح الدائم في علاقتنا بكل شيء وكل شخص، فنحن عابرون، جئنا لنبقى في العبور والعودة. حياتنا كانت على المعابر، معبر بين الحب والكراهية، معبر بين التواصل والعزلة، معبر بين الغضب والذنب، معبر بين لوم الآخرين وتأنيب الذات، معبر بين النور والظلمة. ويظل العيش على المعابر يرهقنا ويمزقنا بين عالمين حتى ندلف نحو التعافي، فنتعلم كيف نحسن المزاوجة، وكيف نتمكن من الموازنة، وكيف نخرج من استدامة العبور المرهق نحو الاتساق والانسجام. الإدمان كمهرب من الحميمية. وحين تمتزج تلك المكونات التي تحدثنا عنها جميعا من فراغات بموضع الآخر فينا، وخلل في العلاقات بالموضوعات المستدمجة، وتجمد في الحالة المعبرية إلى العلاقة بالأشياء إلى الأشخاص، يمكننا أن نستخلص أن الإدمان يمثل حالة مركبة من الفشل الحميمي، عدم قدرتنا على إقامة علاقة حميمية حقيقية مع آخر. الحميمية مرهقة وضاغطة بالنسبة لنا، لا يمكننا أن نجازف بالانكشاف لآخر، لا يسعنا أن نغامر بأن نرغب ونطلب ونحتاج ونتعلق، لا يمكننا أن نخاطر بالتعرض للجرح، فنخشى مقتضيات الحميمية بكل ما فيها، ويملأنا خوف التبعية وخوف الذوبان في آخر، والخوف أن نكون تحت سيطرة شخص ما يمكنه أن يعكر مزاجنا ويملك تأثيراته على مشاعرنا. وعلى الوجه الآخر نخاف أيضا ألا نتمكن من تلبية احتياجاته، نخاف ألا نكون مقبولين وألا نكون كافيين بالنسبة له. وهكذا تصبح الحميمية أصعب من قدراتنا. ولكن لما كانت الحميمية أمرا لا مناص منه لكي نحيا في هذا العالم، فنستعيض عنها بحميمية بديلة زائفة، حميمية وهمية معبرية في علاقة مع المخدر. الإدمان كان بوابة خروجنا من ضغط الحميمية، من وطاءة الوجود هنا في هذا العالم محاطين بكل هؤلاء البشر، تتقاطع إرادتنا مع إرادتهم، وتشتبك رغباتنا مع رغباتهم، وتختبر حرياتنا بفعل حرياتهم. أنغمس في مشاهدة إباحية أيسر كثيرا من التعرف على امرأة أو الاقتراب منها، أو أن أكون محلا لتقييماتها ومتطلباتها، ملتزما اتجاهها ومسؤولا داخل علاقة. الدخول في علاقة مع سندويتش أيسر كثيرا من تقبيل رجل، ثم أجلس بعدها لأفكر: هل أعجبته؟ هل تقزز مني كما أتقزز من نفسي؟ ومتى سيهجرني؟
الإدمان وديناميات العائلات المعطوبة. إن الاستمرار في عيش حياتك على أساس أنك ضحية للظروف والتركيز فقط على كل شيء سيء لن يحقق لك أبدا الحياة المرجوة، ولن يؤدي إلا إلى شيء واحد: زيادة تعاستك. لين غرب هورن: الإدمان مرض عائلي. تلك حقيقة اتضحت متأخرا، فأدرك العلم حينها عبث المنظور القديم الذي ينظر للإدمان كرقعة فاسدة في عقل شخص ما، ولم تزل بقايا الرؤية الأخلاقية للمدمن كشخص فاسد نجم فساده عن تدليل أبوي أو جنوح بمراهقته أو زلل يتتبع فيه أصدقاء السوء. تلك النظرة السطحية البالية لم تمت تماما، ولكن قد تم استبدالها بنظرة أكثر قدرة على الفرار من رقابة الألسنة، وهي النظرة القائلة: إن الإدمان مرض عقلي مزمن له كيمياؤه الخاصة، وبالتالي يرتكز علاجه على ضبط كيميائي محض. ونحن لا نرفض هذه النظرة مطلقا، ولكننا نقول أنها قاصرة وضيقة، إلا حين ندمجها في رؤية أوسع ترى الإدمان منتوجا ديناميا لتفاعلات متعددة، بعضها كيميائي وبعضها تربوي عائلي وبعضها اجتماعي، يجاوز التأثير الأسري نحو الخطاب الاجتماعي، بل وربما نمد الخط أكثر لنرى تأثيرات خلل روحي عميق وفقدان الصلة بما يجاوز الذات، والدخول تحت أسر قوي بديله في إذعان عميق لأقدارها وقضائها: المادة والسلوك الإدماني. وإننا حين نتحدث عن علاقة الإدمان بالعائلة فإننا نقصد مستويات متراكبة لتلك العلاقة. 1. تأثيرات دينامية الأسرة الأولى للمدمن، وتتمثل فيما ذكرناه سابقا من علاقته بموضوعات الحب الأولى واستدماجه لتلك التمثلات النفسية للأبوين لتمثل نصوصا خفية تحكم كامل علاقته بالعالم فيما بعد. 2. تأثيرات الدور الذي لعبه الفرد منا في بيئته الأولى، الدور الذي اختاره كنوع من الحماية أو الموازنة. 3. تأثيرات الإدمان كنظام نفسي على اختيار المدمن لشريك حياته، فإننا سنكتشف أن وجود شخص ما كشريك حياة لمدمن لم يكن أبدا مصادفة، بل إن كل من يرتبط بمدمن يحمل خصائص تمثل بناء نفسيا موازيا ومتفردا نسميه البناء النفسي لمرافق المدمن. 4. تأثيرات المدمن ومرافق المدمن كمؤسسي أسرة جديدة وعائلة معطوبة أخرى، سواء على أبنائهما أو على بعضهما البعض، بشكل يحافظ بطريقة دينامية لا واعية على بقاء الإدمان كسلطة عليا في هذا البيت الجديد. إن النقطة الأولى قد تحدثنا عنها في الفصول السابقة، والآن سنعمد للحديث عن باقي النقاط التي تمثل علاقة الإدمان بديناميات العائلات المعطوبة. الأدوار في الأسر المعطوبة. إن أهم ما يميز الأسر التي ينشأ بها المدمنون هي الفصل الشعوري، فالمشاعر لا تسري أبدا في الظاهر، لا تقوم بدور على مسرح الأحداث العائلية، يتم إزاحتها دائما إلى الكواليس في رسالة ضمنية تشيع بين أفراد هذه الأسرة. لا مكان للمشاعر، المشاعر دنس، المشاعر مربكة، المشاعر ستعقد الأمور، دعونا نتغافل عنها إن تحدثنا. لذا فنجد أنفسنا نحيا بنوع من الفصل الشعوري تتنوع مظاهره داخل الأسرة. فعلى سبيل المثال الجفاف العاطفي، فنجد أنفسنا في أسرة من الصقيع النفسي العميق، لا مكان فيها للحميمية، بل حزمة من الأدوار الموزعة بعناية، وواجبات وأداء خال من الدفء، ومطالبات وتوقعات، ونظرات باردة، وكلمات معقمة لا موضع فيها لأحبك، وحركات جافة لا مساحة فيها لاحتضان أو معانقة. بل يتطور الأمر في مثل تلك الأسر فينشأ نوع من الحرج، الكسوف المتعلق بالمشاعر، فكل موقف يتطلب اتصالا عاطفيا بفرد آخر من أفراد الأسرة يصير مربكا يدفعنا نحو اجتنابه والهرب منه،
بل ربما إن ظهر مشهد بالتلفاز يحمل دفقة شعورية ما على مرأى من مشاهدة جمعية لبعض أفرادها، فسيجدون أنفسهم مغمورين بإحساس عميق بالخجل ورغبة متلهفة في مرور المشهد سريعا لنعود إلى حالة الركود العاطفي المريحة. وهناك ومن خلال تلك الرسالة الضمنية السارية ومن خلال هذا الدستور العائلي الخفي تنشأ قاعدة الهروب من المشاعر، وننمو حاملين تلك العقيدة اللاواعية الخفية فينا: المشاعر خطرة، ينبغي تسكينها وإزاحتها. ولا عجب أن يفرز هذا المعتقد الإدمان كإحدى ثمراته، فلا شيء يمكن أن يوفر لنا ملاذا من مواجهة المشاعر كقدرة الإدمان التسكينية وما يقدمه لنا كمهرب منها. هناك تصبح اللقمة دفنًا للإحباط، والمشهد الإباحي هروبًا من الغضب، وقرص الترامادول مطمئنًا لقلق الآداء. الجزر المنفصلة والإلهاءات. وفي هذا النوع من الأسر لا يكون البرود هو المظلة الرئيسية، بل الغفلة، نوع من الفردية المهيمنة على أفرادها. كل منهم مشغول بنفسه، مفرقون بين الغرف والاهتمامات، لا تجمعهم مائدة ولا تربطهم أحلام مشتركة أو هموم موحدة أو لغة جمعية. إننا لا نحيا هنا في أسرة، ولا نرى هنا عائلة، بل ثلة من الجزر، كل فرد فيها جزيرة منفصلة عن صاحبتها بمجرى مائي عميق لا يمكن عبوره. كل منها تحمل حياتها الخاصة وساكنيها، وإن حملوا جميعا الاسم الكبير نفسه. وفي هذا النوع من الأسر وفي مرحلة مبكرة يتم معاملة الطفل وتعويده على حالة من التلهي والانشغال بالذات، فلكي ترتاح الأم من ضجيج أطفالها تفتح لهم التلفاز وتحملهم عن رغبتهم في الالتقاء الإنساني نحو الاستغراق وراء الصورة أو الاندماج مع الحركة الزائفة على شاشة، أو تمنحهم هاتفا متصلا بالإنترنت ليستغرقوا في إبحار لا نهائي يداعب فضولهم ورغباتهم الاستطلاعية، ولكنه في الوقت نفسه يلهيهم عن حالة الاتصال الإنساني الحقيقي والعميق، ويربطهم بالصورة بكل ما فيها من تسطيح وولاء مؤقت، ويربط هذه الصورة بحالة الانفصال والإلهاء، وهو ما يؤهلنا لنصير مدمني جنس أو إباحيات بامتياز، ويعطلنا عن العلاقات طويلة الأمد. ونجد تجليا واضحا لمثل تلك الممارسات أيضا في لحظة تناول الطعام، فنحن أمام طفل عنيد مرهق في تناوله للطعام، انتقائي الغذاء، سيرهق تلك الأم المتعبة. فما هو أيسر الحلول؟ تبدأ الأم في ربط تناول الطعام بمشاهدة التلفاز أو الاستماع للأغاني المحببة أو لعبة تشد انتباه الطفل بالكامل، فيندمج الطفل مع هذا الحافز وذلك النشاط، ويتم تمرير الطعام في أثناء غفلته واندماجه واستغراقه. وهكذا يرتبط الطعام بحالة من الاندماج التي لا يعي فيها الطفل جسده، ويكون مذهولا عن أحاسيس الجوع والشبع وأحاسيس البلع والمضغ والهضم وغيرها، وتصبح عملية الأكل في مرحلة مبكرة جدا من عمره عملية آلية ترتبط بالإلهاء والتلهي. وهكذا لا عجب أن نجد أنفسنا ننمو محملين بعتبة مرتفعة للغاية للشبع، ورابط شرطي ينشأ بين الاندماج والاستغراق والذهول عن النفس مع حالة تناول الأكل، مما يؤهلنا بشدة لأن نصبح مصابين بنوبات النهم. معسكرات التدريب الأسرية، وهي تلك الأسر التي يقوم كل شيء فيها على التفوق والتحصيل والآداء من أجل الامتيازات الاجتماعية والصورة اللائقة. أسر تحمل شعورا جميعا بالنقص والدونية، ينتج عنه شعور بالملاحقة واللهاث وراء الانتقال من وضع اجتماعي إلى آخر يليق أكثر، ويكون منوطا بأفرادها السعي وراء حيازة متطلبات هذا الانتقال الاجتماعي. ولكن أزمة هذه الأسر أنها تطالبنا بالتخلي عن ذواتنا وعن أحلامنا وعن تفردنا،
من أجل المطلب الجمعي بالمكانة، وبالتالي يتم إزاحة الذات وإبدالها بذات اجتماعية بمواصفات قياسية تلهث وراء الاعتراف والقبول المجتمعي، حاملة معها ميراث النقص والدونية. ولكن الذات الحقيقية لا يمكن أن تموت بالكامل، لذا تنزاح نحو وجود موازن، فتنشأ الحياة المزدوجة والسرية. ولأن هذه الذات لا تنمو نموا كاملا ولم تتصل بالحياة الاجتماعية بالشكل الذي يسمح بنضجها وصقلها بالخبرات، فيبقى وجودها طفيليا مرتبطا باللذة اللحظية والمتعة المؤقتة كطبيعة الأطفال. وذلك الشكل نراه لدى بعض المتفوقين والمميزين اجتماعيا، ولكنهم يحملون إدمانات وانحرافات بحياة سرية موازية تصدم الجميع حين يسقط عنها الستار. أسر كبش الفداء، وهي نوع من العائلات تحمل مشاكل عميقة بين الوالدين، فأحدهما صعب المراس أو أناني، أو ربما مضطرب بشكل عنيف، أو ربما قد فنى الحب بين الأبوين وسكنت بينهما الكراهية، كراهية عميقة ودفينة وغير مرئية لا يمكن التلفظ بها، بل هي تتسرب في نظرات الاحتقار ومواقيت الخلاف، ولكن بينهما اتفاقا ضمنيا على البقاء من أجل الأبناء، أو ربما بمعنى أدق، لأن كل منهما لا يمكنه تحمل عبء المجازفة بالخروج من إيلاف العلاقة ومواجهة الوحدة والمجهول، لذا تسري بينهما لغة مشفرة من البغض، خطاب عميق من المقت، ورغبة ملتهبة في الفرار أو ربما حتى في موت الآخر. تلك الكراهية لابد أن تخرج يوما لتدمر الأسرة، فما الذي يمكن أن يبقيهما معا؟ وما الذي يمكن أن يستخدم كنوع من الغراء اللاصق لتلك الأسرة الممزقة نفسيا؟ وما أفضل من مراهق جانح أو مدمن كثير المشكلات يجتمع الوالدان على ملحمة محاولة تغييره، وفي الوقت نفسه يصرفان في مشكلته كل طاقات اللوم والبغض بينهما. أنت السبب بغيابك، بل أنت السبب بغفلتك وتقصيرك في تربيته. هلما نخرجه من فشله ونجلس معا ننتحب على حظنا العثر وأقدار الوجيعة المشتركة. وهكذا تسري الكراهية، ولكنها قد صارت كراهية آمنة، لن تهدم البيت ولن تهشم البناء الهش، فالغراء الذي يمثله الابن المدمن يحفظ المنزل من أن تحطمه تلك الكراهية. وهكذا يخدم المدمن هنا دور كبش الفداء الذي يتحمل مسؤولية كل العطب الموجود في تلك العائلة والسابق على وجوده هو شخصيا، ويتحمل خطايا السابقين واللاحقين، ويقدم نفسه على صليب الفشل تكفيرا لآثام البغضاء الخائفة التي أنتجته ثمرة للتلاقح. أسر تفريخ عقلية الضحية، وهي أسرة تمثل تنويعا من عائلات كبش الفداء، وتحمل أيضا خطابها السري الساري بين أفرادها، والذي مفاده في المشكلات دعونا نبحث عن مخطئ واحد ومسؤول وحيد. وهكذا تقوم طريقة حل المشكلات في هذه الأسرة على البحث عن شخص يمكننا أن نلومه، عن أحد ما يمكن تحميله الخطأ. ليس بالضرورة أن تحمل هذه الأسرة أبا مؤذيا أو أما سيئة، يكفي فقط أن يكون التنصل من المسؤولية هو ديدن التعامل مع العثرات والخروج من الأزمات عبر اللوم. والإشكالية الأصعب في هذه الأسرة أن نوع المدمنين الناتج عنها هو الأصعب في التعافي والأكثر مقاومة للعلاج، لأنه يحمل العقلية نفسها ويتشربها ويتشبع بها، ليكون لسان حاله دائما: الآخرون هم الملامون على طول الخط، أمي وأبي هم المسؤولون، لست مسؤولا عما حدث لي، أنا مجرد ضحية ولا يمكنني أن أفعل شيئا حيال الأمر. ماذا تريدون من شخص قد مر بما مررت به؟ بل يصل الأمر إلى تبني فكرة الإدمان مرض بيولوجي والخلل في كيمياء مخي، الله خلقني هكذا، أنا خرب بفعل الأقدار. والمصابون بمثل تلك العقلية
يصعب عليهم للغاية الإمساك بزمام المسؤولية كخطوة ركيزة في أي تعاف محتمل، ويكونون مغموسين في اللوم للآخرين كتوجه حياتي كامل يعيق الاستبصار الذاتي والاستكشاف الحقيقي والحر لمواطن الخلل بالداخل. مرافق المدمن أو المدمن المرافق الوجه الآخر للاعتمادية العاطفية. وبينما نتحدث عن الإدمان والعائلة، ستدفعنا الحقيقة لا محالة بزخمها إلى التطرق لشريك المدمن، أي الزوج أو الزوجة. فقديما كنا نراه شخصا دفعه حظه العثر ونصيبه المأساوي لأن يرتبط بشخص لديه القابلية الإدمانية، أو أن زوج تلك البائسة قد تحول إلى مدمن، أو أن زوجة فلان المسكين كانت تخفي إدمانها حتى اكتشفه مصادفة. ولكن هل الأمر كذلك فعليا؟ هل نتحدث بحق عن مرافق للمدمن أودت به الأقدار ووضعته المصادفة وسوء الحظ في هذا الموقع؟ وهكذا تطل علينا الحقيقة بسطوعها مرة أخرى لتخبرنا بأنه لا شيء بالكون يحدث مصادفة، ولا نتحدث هنا عن اختيار قدري أو قضاء مأساوي، إنما نتحدث عن طيور تقع على أشكالها ونظائر تختار أمثالها. فلم يعد أحد من المتعمقين بالإدمان يرى أن هناك ما يسمى مرافق المدمن، إنما نتحدث عن المدمن المرافق. نعم، مدمن مرافق. قد يبدو الأمر صادما في البدء، ولكن إن نخرج من عقلية الضحية فنرى الشريك هو المسكين الذي كتبت عليه الأقدار تلك المرافقة، وذلك النصيب من الشركاء. سنكتشف أن ذلك الشريك يحمل عطبا نفسيا شبيها حد المطابقة ببنية الإدمان. هذا العطب هو ما نسميه الاعتمادية العاطفية أو الاعتمادية المتواطئة أو البناء النفسي للمدمن المرافق. فقد ظهر للمتأملين وجود خصائص مشتركة لدى زوجات وأزواج المدمنين والمدمنات، وبالأخص الكحوليين، واضطرابات نفسية ومزاجية تكاد تحمل طبيعة مشتركة فيما بينهم، وفي الوقت نفسه متمايزة عمن سواهم، ولا يمكن عزوها جميعا لتأثيرات الصراع مع المدمن. وكانت تلك الطبيعة تؤثر بشكل ما في بقاء دينامية العملية الإدمانية في العائلة. وقد بدا تجلي هذا الأمر في مقابلات زوجات الكحوليين مع بعضهن بعد ظهور زمالات الكحوليين المجهولين، وسعي الكحوليين للتعافي، وسعي الزوجات لمساعدتهن. فكانت المفاجأة في وجوه التناظرات بينهن، وكذلك تلك الطبيعة التي تجعلهن مصابات بنوع من الاستحواذ الذهني بسلوكات أزواجهن، لا يقل عن استحواذ الأزواج بفكرة شرب الكحول. وهكذا ظهرت في البدء زمالات النون، وهي اختصار لزمالات اللا كحوليين، والمقصود بها مرافقو الكحوليين، ثم تمخضت عنها زمالات الاعتماديين العاطفيين المجهولين، وهي شكل من زمالات المساعدة أكثر اختصاصا وعمقا. بدأت ترى وجود عطب ما ومرض مشترك له خصائص شديدة الشبه بالإدمان لدى أولئك الذين صودف أنهم الشركاء العاطفيين والجنسيين وأزواج وزوجات المدمنين. ومع الوقت اتضح أن هذا الأمر غير متعلق بمرافق المدمنين فحسب، وإنما يمتد ليشمل أولئك الذين يحيون في علاقات تحمل شخصا مضطربا أو متنصلا من المسؤولية على العموم. فما هي الاعتمادية العاطفية المتواطئة؟ هي نمط اضطراب يتمثل في حالة شعورية وسلوكية ومعرفية داخل علاقة، حين يقوم أحد الطرفين بشكل لا واع بتمكين وتدعيم مرض الطرف الثاني أو إدمانه أو اضطرابه النفسي أو عدم نضجه الوجداني أو تنصله من المسؤولية أو تصالحه مع الفشل وعدم الإنجاز. وقد وضع لها النفسي تيمن سيرماك الخصائص التالية: 1. خصائص أساسية
تحمل مسؤولية القيام على احتياجات الآخرين وتلبية رغباتهم ولو على حساب الاعتراف باحتياجات الذات. تمييع الحدود النفسية الصحية والانصهار التام في العلاقة لدرجة أن يتم ابتلاع الذات وذوبانها في الآخر. القلق فيما يتعلق بالحميمية وخوف الهجر وفوبيا الوحدة والفزع من الانفصال. امتهان التقدير الذاتي كمحاولة للتحكم في العلاقات، بمعنى تقديم التنازلات المتتالية والرضا بما لا يمكن قبوله في العادة كمحاولة لاستباق العلاقة وتوهماً بقدرة الحب والعطاء على التغيير. 2. بالإضافة إلى 3 أو أكثر من الخصائص الإضافية التالية: التعويل المفرط على الإنكار والتبرير، ولسان الحال سيتغير مع الوقت، الأمر ليس بهذا السوء. الكبت الشعوري، غير قادر على التعرف على مشاعره والتعبير عنها بحرية مع توهمه غير ذلك، وأحيانا تنتاب نوبات تعبيرية انفعالية جارفة. الاكتئاب أو القلق، استخدامات إدمانية أخرى كمشاهدة المسلسلات بشكل مفرط أو نهم الطعام أو نوبات الشراء والإنفاق وغيرها. قد يكون معترضاً في العلاقة للعنف البدني أو الإساءة الجنسية. قد يكون مصاباً بأمراض نفس جسمانية كالقولون العصبي أو أوجاع الجسد أو الصداع وغيرها، وذلك بسبب الأمية الشعورية وكبت الانفعالات، فتتحول تلك الطاقات الانفعالية لتعبر عن نفسها في صورة أعراض جسدية. قد بقى في علاقة مسيئة حالية أو سابقة لمدة لا تقل عن 2 ربما دون أن يطلب مساعدة متخصصة. 3. وهناك بعض الخصائص الثانوية: الاعتماد على شخص آخر من أجل الشعور بالقيمة أو الاستقرار أو الهوية الذاتية أو الحصول على الموافقة. البعد عن الصراعات والميل إلى المسالمة، مع وجود نوبات من الاعتمادية العكسية أو ما نسميها فرط الاستقلالية. لا آخذ شيئا من أحد ولا أريد مساعدة أحد. عدم القدرة على التفاوض المادي أو طلب زيادة في الراتب أو إجراء الاتفاقات في الأمور المالية. التعامل مع المال وكأنه عورة لا يجوز التحدث عنها وتبرير ذلك وكأنه نوع من الرقي أو الزهد. التعاطفية المفرطة حد التقمص الشعوري للآخرين، وهكذا نجد ذلك النمط المرضي المنتشر لدى مرافق المدمن ينبئنا أن وجوده بهذا الموضع من الوجود لم يكن مصادفة، وإنما لاستعداد نفسي أصيل فيه يجعله أكثر عرضة لمثل تلك العلاقات. وهذا النمط شبه إدماني، يمكننا أن نراه مجازاً نوعاً من إدمان الأشخاص أو إدمان لتلك الدراما العلائقية المتأصلة في العلاقة مع مدمن. صوت التعافي. وبالنسبة للمصابين بتلك الاعتمادية المتواطئة، فإنما يحملون تلك النزعة الإنقاذية والرغبة في المساعدة التي تختلط لديهم دائماً، فتجعلهم يقومون بتمكين المرض من أحبائهم بدلاً من مساعدتهم دون أن يكونوا على وعي بذلك، وهو ما يدفعنا لتبديد هذا الوهم بأن نجري مقارنة تفصيلية بين المساعدة الحقيقية وبين التمكين المرضي. ونعني بالتمكين مساعدة معطوبة تؤدي إلى تمكين المدمن من إدمانه وتمكين المرض منه عبر رفع المسؤولية عنه وإزاحة العواقب وتهوين الخسائر بشكل يعمق إنكاره ويقوي تورطه. والممكن غالباً ما تكون الزوجة أو الأم للمدمن أو الزوج أو الأب للمدمنة، يفعل ذلك غالباً بدافع من المحبة أو الرغبة في المساعدة، ولكنه بدلاً من هذا الإنقاذ الموهوم يساهم في دفع المدمن نحو مزيد من الغرق. هناك فيلم درامي جميل مبني على قصة حقيقية لعلاقة مدمن ووالده وعلاقة كل منهما بالإدمان، اسمه الفتى الجميل. في هذا الفيلم ومع بداية علاقة الفتى مع الإدمان، كان الوالد يسعى لاهثاً إلى إنقاذه من براثن الإدمان، وفي محاولاته المستميتة لإنقاذه
كان الفتى يتورط أكثر وأكثر لاستشعاره أن هناك شبكة أمان تلملم ما يسقط منه، وترفع عنه خسائره، وتتحمل عنه مسؤوليات ولزوميات أفعاله، حتى حدث التحول الدرامي بانضمام الأم والأب لزمالات التوعية التي جعلتهما يفهمان الفارق بين المساعدة والتمكين، وأن خير ما يمكنهما فعله للفتى هو إفلاته وترك تشبثهما المرضي الذي يغرقه أكثر. وفي مشهد ملهم يتصل الفتى بوالده وقد تورط بحدث شديد الوطاءة جراء إدمانه، يرجوه مساعدته وإنقاذه، فإذا بالوالد رغم قلبه الدامي المحترق للعون والمتلهف لابنه يغلق الخط، طالبا منه أن يتحمل مسؤوليته عن أفعاله. وهنا فقط يبدأ التحول في حياة المدمن بحق، ومن قاع الخسارات ينبت الأمل، ومن عمق الخيبة تنبثق إرادة مغايرة للإرادة المعطوبة، ويبدأ طريق التعافي. وتلك قصة تتكرر كل يوم لمن كتبت لهم الأقدار وعيا باعثا على الشفاء، فانسلوا من ربقة الإنقاذية المقيتة التي تورطهم وتدمر أحبائهم من حيث أرادوا أن يستنقذوهم. وهكذا الحال في حالة الأزواج والزوجات، وكأننا صرنا نستمد هويتنا من دور المنقذ لذلك الحبيب أو الحبيبة الذي يلتهمه الإدمان، وكأن تلك الدراما اليومية مع خسائره وانتكاساته وتقلباته تمنحنا المعنى ودفقات الانفعال. تروي إحدانا: لم أكن أتخيل أنني مصابة بمشكلة أيضا، كنت أظن هو فقط المريض، مريض بالنساء، مهووس بالعلاقات، فاقد للسيطرة على شهواته. لم أكن أدري أنني أستمد المعنى من دور المرأة الصابرة المحتملة، والتي تأمل أن يغيره حبها وأن يقنعه عطاؤها بالتوقف. لم أكن أدري أنني مهووسة بسلوكه بقدر هوسه هو نفسه، منغمسة حتى نخاعي في مراقبته وتتبع نزواته. ترى من هي وكيف هي وما الذي يحبه فيها، فيما تختلف عني وفيما تختلف عن سابقتها. يخلعني التفكير والمراقبة والتلصص عن حياتي وعن عملي وعن أطفالي. كنت مدمنة للجنس والعلاقات بقدر ما كان مدمنا لها، ولكنها لم تكن علاقاتي أنا، بل علاقاته هو، مهووسة بها وغير قادرة على التحكم في انشغالي واستحواذي الذهني، وكذلك غير قادرة على الخروج أو اتخاذ موقف جاد لا ينتهي بمسامحته أمام بكائه واعترافه ووعوده كل مرة. كان مشهدا قاسيا حين اكتشفت أنني أحتاج إلى المداواة بقدر احتياجه، وأن المرض بيننا كان مرضا مشتركا، وأن جنونه لم يكن جنونا فرديا بل جنونا مشتركا بيننا، يدعم كل منا مرض الآخر في صفقة خفية لتحريك الحرارة بيننا. أو ربما كان كل منا يعاقب الآخر ولا يتوقع أنه يستحق حياة أكثر استقرارا ووفرة، فكنا ندعم الحرمان والفقر والقلق لدى بعضنا البعض. إنها تلك الاعتمادية على مرضه من أجل المعنى ومن أجل هويتنا وتعريفنا لأنفسنا من خلال المنقذ والداعم والمنتظر الآمل. إنه ذلك التواطؤ الخفي الذي لا نعيه، والذي يجعلنا نتساءل: إذا توقف الشريك عن مرضه وانتكاساته، فما الذي سيتبقى منه؟ وما الذي سيتبقى منا؟ ما الذي سيتبقى من امرأة باتت تعرف نفسها كأم صابرة تسعى لمحو عثرات ابنها، فتتردد بين أقسام الشرطة تدفع كفالات وأتعاب المحاماة تهون عليها المثوبة المرتقبة من الصبر ودور الأم المتماسكة رغم صفعات الأقدار؟ وما الذي سيتبقى من زوج بات يعرف نفسه من خلال نموذج المعطاء الصابر المتقبل لامرأة تتنقل بين نوبات تحطيم هستيرية وانفعال مفرط الغضب على أطفالها، وبين نوبات نهم مفرطة حتى يصيبها الإعياء وثلة من الأمراض المزمنة، وهو يحمي الأطفال حاملا كسرات الزجاج بعد نوباتها، وفي قراراته يشعر بأن لوجوده معنى
ولموقعه من الحياة قيمة، ويداعبه دور المنقذ والبطل. وما الذي سيتبقى من زوجة أخرى بعدما تكوم زوجها مغشيا عليه بسبب جرعات الشراب بالأمس، فتتصل بعمله بالصباح تتعلل بمرض وهمي لابنتهما، وانشغاله بإيصالها للطوارئ لعلها تحصل له على إجازة عارضة جديدة، فتبدع في إنشاء قصة تلو قصة لترفع عنه عواقب خياراته، وكأن كل منا المدمن ورفيقه بسبيل ما يدعم بقاء الإدمان ليلعب دورا في دينامية العلاقة وحرارتها ودينامية تعريف الذات لدى كل من الطرفين. لذا فإن جزءا واسعا من التعافي يتضمن تلك الأسرة برمتها، سواء لتضميد جراحها من لطمات الإدمان النشط أو لمداواة أمراض الشريك الاعتمادي نفسه، والتي تدعم عودة المدمن إلى السقوط من حيث لا يدري. لذا تبقى الأسئلة التي علينا أن نسألها لأنفسنا دائما حين يكون أحد أحبتنا مصابا بالإدمان، وتدعونا اعتماديتنا لمساعدته، وتداعبنا بشكل خفي لذة الإنقاذية ودور البطولة الزائفة التي نلعبها باسم الإيثار والدعم والقبول والتضحية. دعنا نسميها الأسئلة المحرجة والكاشفة لخواء مقعد البذل الوهمي، فلنحفظها ونضعها أمام أعيننا في كل موقف تدعونا ذواتنا المعطوبة بجراحها أن نقفز في جلة الجنون كي ننقذ شخصا ما قفز فيها طواعية، وكلانا لا يتقن السباحة. هل أنا بموقفي هذا أدعم الشخص بحق أم أدعم المرض؟ هل ما أساعده فيه هو ما لا يقدر عليه ولا استطاعة له حياله، أم أمر يجب عليه ولكنه يتهرب من مسؤوليته عنه؟ هل ما أساعده فيه سلوك إيجابي أم تنصل من التزاماته وفرار من قيامه بعبء تحمل عواقب أفعاله؟ ترى هل أضيع عليه فرصة المساعدة الحقيقية عبر تمييع القاع وإزاحة الخسائر ورفع الضرر عنه، فيبقى في طور الطفل المشاغب يحيا في فردوس وهمي بلا عاقبة ولا نتائج؟ هل العلاقة بيننا بحق هي علاقة بين بالغين يسمح كل منهما للآخر بمشاهدة مالئات الأمور، أم هي علاقة بين طفل مدلل وأم مفسدة تزيح عنه وطائة الواقع وسنن الكون وقواعد الوجود، فتغمسه في الوهم أكثر وتفصله عن الحقيقة وتسلمه بنفسها لمنتهى التدمير؟ فأحيانا تتمثل المساعدة الحقيقية في موقف صارم نتخذه منه يمنحه هزة إفاقة حقيقية، وبعض المساعدة في الإفلات والابتعاد وتركه ليصل إلى القاع فيشهد بنفسه لزوم فعله، وربما حينها يكون له الفرصة في البحث عن مساعدة حقيقية مختصة. وإنا لنرى أن تلك الخطوة والتي يراها البعض نوعا من التخلي عن الأحبة ويسوقها الجنون في معرض إيهامنا أنها نوع من الأنانية، أو أنها تخالف التزامنا اتجاه أحبتنا سواء كانوا أولادنا أو أزواجنا، ولكن الحقيقة أنها خير مساعدة يمكننا أن نقدمها لهم، بأن نفتح لهم كواليس الحقيقة التي طالما تعاموا عنها وتعامينا معهم واتفقنا على هذا الوهم المشترك، فترجهم صفعاتها وتهزهم زلزلتها، فتمنحهم الفرصة لإعادة مساءلة الوضع الراهن. إننا عبر هذا الإفلات والتخلي نمنحهم الأمل في العودة بعدما ضيعنا عليهم تلك الفرصة طويلا بحماقات الإنقاذ. بل إن حقيقة التعافي من المرض كمدمنين مرافقين هو أن يؤهلنا للامتناع عن إدمان الإنقاذ، ونتوقف عن تعاطي لذة تقديم المساعدة القهرية، فنوقف الحلقة المفرغة بيننا والتي تقوم كتربة تقصيب لمزيد من الإدمان وتدجين للجنون أكثر وأكثر.